بصفه عامه عندي اهتمام وطيد بالاعاقه بصفه عامه. التجربه ديالي مع التوحد بدات هذه 6 شهور في اطار الحمله الوطنيه للتوعيه والتحسيس بالتوحد. كانت تجربه اللي ما عمرني ما حاولت انني ندخل في الغمار ديالها، ولكن في ظرف الشهر اللي هو شهر ابريل اللي كان شهر ديال التحسيس على حول التوحد، تعرفت على بزاف ديال لي زاسبي اللي كي سون ريلاتيف للوتيزم في المغرب وفي الانترناسيونال. يعني كان في الاول ملي كيسحب لي سي اون مالادي، سي ان تروك كونتاجيو. يعني كانوا الثقافه ديالي حول التوحد كانت محدوده، فواغ لا الثقافه ديال اون بيرسون انيورونت. ملي اكتشفت التوحد وتحت لي فرصه انني نخدم على هذاك البروجي، تغير المنظور ديالي بزاف، وليت عارفه بزاف د الحوايج، ووليت كنوثق اكثر بالقوه ديال المعلومه. في الظرف العام اللي كنت خدمت عليه في المشروع على مشروع التوحد، اكتشف بلي ماشي غير بوحدي اللي جاهله بزاف ديال المعلومات على التوحد، مي بزاف ديال المغاربه. في البروجي كنت انا الكوميونيتي ماناجر، دونك انا كنت الشخص اللي مكلف بالتواصل عبر مواقع الانترنت وخصوصا المواقع الاجتماعيه كفيسبوك. اي معلومه كنا كنكومونيكيو الناس ما كيعرفوهاش، دونك ماشي غير بوحدي اللي كنت عارفه بلي راه التوحد راه مرض. كاين اللي بزاف د الناس كان كيسحب لهم راه عادي، شي حاجه اللي ما كنزادوش بها حتى لمراد 8 سنين ولا 9 سنين. كاين بزاف د الناس كان كيسحب لهم بلي راه التربيه ديال الوالدين هي السبب في داك التوحد. دونك فاش كنا كنكومونيكيو على التوحد، المفعول ديال التواصل ديالنا عبر الويب ولا عبر المواقع الاجتماعيه كان فعال بطريقه لا توصف. يعني في ظرف شهر استطعنا نوصلوا 40,000 مغربي عبر الويب. كان واحد التفاعل ايجابي، يعني استطعنا اننا نختتموا الشهر ديالنا بلايتي تابلو اللي كان واحد ليفينمون في المكتبه الوطنيه ديال المملكه المغربيه، اللي هو حدث عالمي واول مره تم الاحتفال به في المغرب. وفقط عن طريق الانترنت قدرنا نجيبوا 500 شخص بدعم اعلامي من الاعلام المغربي والاعلام العالمي اللي جاوا ساندونا وحضروا لهذا ليفينمون وتواصلوا حول التوحد. في نظري قبل ما نهضروا على الوسيله، يعني كيفاش غادي يكون لو ميساج ولا شنو هو لو سيبور ديالو، خاصنا نهضروا على لا كومونيكاسيون خاصها تكون. الجميل في الامر هو انه فاش كان شهر ابريل، يعني شهر التحسيس حول التوحد، كانوا بزاف ديال لي زوينجي وبزاف ديال الجمعيات اللي خدموا معنا في الكومونيكاسيون، ايزون كومونيكي على التوحد وجميع لي زاسبي اللي خاصين به. ولكن مورا ليفينمون صافي، يعني حتى واحد مابقى كيهضر على التوحد ابار لو كوليكتيف المغربي ديال التوحد. دونك سكي سيغي بيان هو انه داك لي كومونيكاسيون اللي يكون على التوحد ما يكونوش غير موسميين ولا يواكبوا شي حدث، ولكن يكونوا على مدار السنه. التوحد تيبقى، ليفينمون تيسالوا، لكن التوحد تيبقى. دونك ما كرهناش انه الناس اللي كونسيرن بالتوحد، سواء اباء ولا اولياء ولا اخوان ولا غير ناس اللي عندهم غيره وباغيين يعرفوا مثلا ما تعرف زعما في المستقبل ولادهم يولدوا شي واحد عنده التوحد، يعرفوا يكونوا واعيين وعندهم نولج بازيك على التوحد. جوج بنات اللي في العمر ديالي وبجوجهم عندهم توحد. كان بالنسبه لي التوحد سي واحد الشخص انطوائي ما عندوش اتصال مع العالم، تيسد على راسو منغلق. هاد جوج بنات كل واحده من عائله، كلهم تقريبا تزادوا في نفس كبروا في نفس الكونتكست الاجتماعي. وحده سكوتيه، نقدروا نقولوا ساده على راسها، ما كتهضرش بزاف. الاخرى حركيه وضاحكه وتعز على التواصل. يعني من هنايا اكتشف بلي انه التوحد عنده بزاف الاشكال. يعني ماشي غير تشوف مثلا شي بنت وتبان لك مثلا في شكل لا هذيك ما كتهضرش ولا انطوائيه راه عندها التوحد. لي فورم ديال التوحد كيختلفوا من شخص لاخر، وهذه تقريبا سيتي ليستوار كي ماركي لو بلوس في التوحد.